كنتي ناوي تجي للبرازيل وطلع لك هذا الفيديو، عرف هذا الفيديو غادي ينفعك بزاف. غير تقول لي كيفاش. اليوم غادي نهضر لك على واحد الاغلاط اللي كيديرهم كاع الناس اللي كيجيو للبرازيل. ما غاديش نعمم لك ان واحد كاين 90% ولا 70% ولا 60%، غادي نقول لك بان كاع الناس كيديروا هاد الاغلاط. غادي تقول لي شنو هما هاد الاغلاط؟ واخا مرحبا، نقول لك هاد الاغلاط شنو هما. اول حاجة كيدير بنادم هي انه كيجي ما مقاد الوريقات ديالو ولا حتى شي حاجه، غير كيقطع الطياره، ورقة الصرف، réservation ديال l'hôtel، وكيتم جاي. ما كيجيب معاه وريقات ديالو، ما كيقاد بيرميات، ما كيتعلم واحد الحرفة قبل اللي يجي، ما كيدير ديبلومات قبل اللي يجي، غير كيلحق وكيتم جاي. وثاني حاجة هي ان بنادم كيتيق ان كيجي كيتصيد، كيقول لي حكا غادي نصيبو لك CPF، نصيبو لك بروتوكول، وغادي تعطينا وغادي دير وغادي دير. والشريف راه اي حاجة بغيتيها راه فابورنا في البرازيل. الدولة البرازيليه راه عطاك كامل الحقوق باش تقاد الوضعية ديالك وفابور. وثالث حاجة هو ان بنادم كيجي وما عنده حتى واحد la base ديال اللغه، يعني جاي ما معلم حتى شي حاجه، يعني bom dia ما يعرفش يقولها. يعني باش بنادم غادي يتم جاي وما عندكش حتى la base ديال اللغة راه شوية قاصحة. على الاقل، على الاقل، على الاقل في ديك المدة اللي انت كتفكر تجي فيها البرازيل وشد لك واحد شوية لغه، حيت غادي تنفعك بزاف، واخا غير شويه، ولكن داك شوية غادي ينفعك بزاف. ونتلاقاو في فيديو جاي.